بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. المحاضرة النهاردة كلها هتبقى إن شاء الله بإذن الله حل أسئلة. فتعالوا بينا بقى يلا نبص على السؤال. هنا بيقول لنا draw an impedance diagram for the electric power system given below showing all impedances in periods. يبقى يعني ارسموها وهاتوا لي كمان في البريود on نعم. 100 ميجا فولت امبير. تمام. البيز ده طبعا هيبقى الاس، زي ما احنا اتفقنا الليكتشر اللي فاتت ان الاس بتكون ثابته للشبكه بالكامل مع الحسابات بتاعتي بالكامل. choose 20 كيلو فولت as the voltage base of for the first generator. الراجل بيقول لي يعني خلي بالك انت خد يا سيدي الفي بيز بتاعك، بس ده للجنريتور الاولاني هو ايكوال 20 كيلو ايه، ايكوال 20 كيلو فولت. انا احتاج اسوي الزونز الحين يا دكتور، صحيح؟ اه طبعا هنعمل زونز، بس خلينا بس نشوف هو عايز ايه تاني، في حاجة تاني. مم. the three phase power and line to line rating are خلاص مش عايز حاجة تاني، ومدينا الداتا الاس بتاعت لازم الشبكة. يعطينا اياه، اي ولازم يعطيك الاس طبعا. طيب خلينا نبدأ، هنحدد الزونز بتاعتي. يبقى يعني نقدر نقول كده لو هنعمل هايلايت كده، خلاص دي كده زون. يبقى الجنريتور مع الايه، مع البرايمري بتاع الترانسفورمر الاولاني. نلاقي ان الزون الثاني هيبدا ياخد السكندري مع اللاين، مع مع مين؟ اللاين، مع مع البرايمري. البرايمري حق الطرف الثاني. يس بالظبط. وبعدين نشوف الزون الثالث هيبقى السكندري. الجنريتور مع الايه، مع السكندري. تمام. خلينا نشوف الجيفن داتا كده اللي موجوده. الجنريتور الاولاني هنيجي نقول والله ان ال 90، يعني خلينا نحط الايه الداتا بتاعتنا تحت كل كومبوننت. ده 90 ميجا فولت امبير، 20 كيلو فولت، والاكس بتساوي 9%. طيب بالنسبه الاكس للترانسفورم الاكس يا دكتور يعني 0.09 بتكون صح؟ 0.09 0. بالظبط كده. نعم. بالظبط. طيب الترانسفورمر الاولاني 80 ميجا فولت امبير. نلاقي طبعا إن ده 20 لل 200 كيلو فولت، فنلاقي طبعا ان الجنريتور بيطلع 20 بيديها لمين؟ بيديها الترانسفورمر. يعني احنا نقدر نطلع الفي بيز هنا للفيرست زون. يبقى الفي بيز هنا كام؟ 20. 20 كيلو فولت بالظبط. حلو. دكتور، الفولتج هذا لاين تو لاين ولا؟ نعم. لاين تو لاين ها؟ لاين تو لاين. هو المساله كلها لاين تو لاين. هو بيقول لك ان ده لا، للثري لان فيز انها احيانا لان احيانا يعطينا بير فيز. لسه ما دخلناش فيها. ايوه. لسه ما دخلناش. ماشي. التحويل كيف بيكون اذا بير فيز؟ هتبدا بقى تقسم على ثلاثه، ويعني هنبدا نشوف الاول هو مديها لنا ايه، هو مدينا الفولتج ايه من انهي نوع. فخلينا ان شاء الله باذن الله لما نيجي على الاسئله ديت ما تقلقش، الدنيا سهله خالص وبسيطه ان شاء الله باذن الله. طيب وبالتالي هنا 20 بير 200 كيلو فولت، الاكس بتاعتنا بتساوي 16%. طيب الترانسفورمر الثاني دخل في الترانسفورمر الثاني ماشي 80 ميجا فولت امبير. طبعا 200 كيلو فولت ل 20 كيلو فولت. يبقى انا عرفت ان الجنريتور الثاني ده هنبدأ نشوف بقى الفولتج بتاعه كام. ما علينا. طيب يبقى نقدر نطلع في بيز هنا. يبقى في بيز 2 بيساوي 200 كيلو ايه، كيلو فولت. طيب الامبيدنس او الاكس اكس هنا 20 20%. طيب دكتور بس عندي استفسار. هل اقدر اقول انا المين لاين عندي هنا انا اني اطلع كل شيء بالباريونت؟ بمعنى ايه؟ ان الهدف الرئيسي من حلولي اني اطلع كل شيء بالباريونت. هل وهو اقدر ده اقول الكلام؟ وهو ده اللي هو عايزه. هو بيقول اوكي. لك هات لي الامبيدنس دايجرام وطلع لي البيانات كلها بالبير يونت. احنا حالا هنعمل الكلام ده دلوقتي. ممتاز. ماشي. الجنريتور الثاني 90 ميجا فولت امبير، مدينا هنا 18 كيلو فولت.
والاكس هنا بتساوي 9%. طيب آه اللاين 200 كيلو فولت والاكس بيساوي 120 اوم، يعني نقدر نقول هنا كده ان الاكس 120 اوم. اللود، اين اللود؟ حطه فين؟ اهو اللود اهو. اللود نقدر نقول ان هو 200 كيلو فولت، الاس عنده 48 ميجا وات بلس جي 64 ميجا ميجا فولت. طبعا طيب الاس تكون على كل الدائره يا دكتور، هي نفسها زون 1 زون 2 زون 3. الاس هنا هنيجي نقول والله بصوا الاس اهي هي بتساوي 100 ميجا فولت ميجا فولت امبير. طيب وبالتالي انا لما هبدا اشتغل بير يونت، هنبدا نمسك بقى جنريتور جنريتور، ترانسفورمر ترانسفورمر، ترانسميشن لاين ترانسميشن لاين، وهكذا. خلينا نشوف الاول مثلا للجنريتور الاولاني. فنقدر نجيب ليه الجنريتور الاولاني عندنا الفي الزي، بيس. الزي بتاعته إيه. بالبير يونت. اه نقدر نجيب، خلينا نقول والله ذا عندنا فيرست عند جنريتور الجنريتور الاولاني. 1 ايوه. ايوه الزد بير يونت يساوي مول اكس اللي هي 0.09. ايوه. لا وين باريونت مو موجود، نطلع باريونت احنا. هو نعم. هذا البير هو يونت على هو عندنا. البيس. هو عايز ايه؟ انت بتقول ايه، البير يونت ولا بتقول الاكتوال اللي ال... موجوده؟ لا الاكشوال على لا البيس دكتور البريود. الاكشن على البيس طيب يعني واحده لا واحده. لا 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 0.09. طب واحده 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 واحده، لا. لا واحده واحده. الباريونت وش قانونه؟ الباريونت يقول لك الاكشوال على على البيس. البيس. نعم احنا صح. نبغى البيس، احنا ما عندنا البيس. ففي بيس يساوي في تربيع على الاس. صح. لا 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 لحظة. ما عندنا ما ال- ما ليش؟ نقدر نستخدمها الا صح صح، ما نقدر نستخدمها عن طريق الريشيو، ما لنا الا في تربيع على البيس. بس م. هذا الاس، هذا الاس ولا لا مو زد. انا الزد مستنيك، بيس ها. لا لا زد، مستنيك. صح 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 يا دكتور، صح صح، في تربيع على الاس. صحيح، اللي طيب هي 20 كيلو فولت على المية. طيب احنا عندنا قانون اللي كان بيقول الاكس او الزي، يعني ممكن نقول هنا كده الاكس، الاكس بالبير يونت بتساوي ايه؟ بتساوي الاكس اكشوال اللي هو مديهولي. على على البيس. الاكس بيس. خليكم معايا بقى، اس بيز نيو على اس بيز او الكبير اولد. هذا ضرب ايوه. الفي نيو تربيع على الفي اولد. في لا نيو. ايه لا صحيح. لا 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 لا، الفي اولد على الفي نيو اعكسهم صح، اعكسهم صح. لكل اعكسهم سكوير. كله تربيع. إيه. بس هذا ما له دخل دكتور. نعم. الا م? الا ليه؟ مضبوط. هذا لا ما له دخل، انا ابغى اطلع البيس الحين. البيس حق ايش يا ابو سرور؟ البيس حق ايش؟ البيز لايه؟ البيس للجنريتر 1، اللي هو وش الفولتج. اللي هو الزد بيس يساوي الفي تربيع على الاس. الاس. ايوه. طب بص هل بص، هل اقدر استخدم القانون هذا يا دكتور؟ هو قانون صحيح، بس هل اقدر استخدمه في الحالة هذه؟ واحده واحده بس، واحده واحده. هو هنا مدينا ايه؟ مدينا الاكس دي بالبير يونت اصلا. وينها؟ ماني شايف. الاكس، الاكس نفسه، الاكس نفسه دي بالبير يونت اللي هي في ايوه البرسنت. 0.09، 0.09 صحيح. حلو، هي اوريدي موجوده بالبير يونت، بس انا بجيبها ليه بالبير يونت تاني؟ بجيب ليه النيو؟ عشان هي محسوبه على الداتا دي اللي موجوده، انا بحسبها على اوه. الداتا الجديده بتاعتي. اه آه. صح صح صح. امتى اعمل بقى الكلام اللي باشمهندس علي بيقوله؟ لما يجي مثلا في اللاين يديها لي بالاوم، يبقى انا مضطر ان انا اجيب الزد يعني بيز. باللاين بسويها، باللاين بسويها يعني. ايوه، يعني انا مضطر بقى في الحاله دي ان انا اجيب الزد بيز من القانون الفي سكوير بيز على الاس بيز، وبعد كده اجيب الايه الزد بير يونت اللي هي الزد اكشوال على الايه على الزد بيز. يعني يا دكتور اذا جت نسبة مئوية هذه بالباريونت على طول كذا. يس بالظبط. فانا اوكي. بس كل ما في الامر ان انا بجيب ايه بقى؟ ان انا بجيب النيو، النيو اللي هي على مين؟ على البيانات بتاعتي بقى. يعني الاس هنا متغيره، بص الاس هنا
الاس هنا 90 ميجا فولت امبير، هو حاسبها على 90 ميجا فولت امبير. مم. انما انا دلوقتي بقى عندي اس 100 ميجا فولت امبير، فبالتالي بحطها تحت عنوان الاكس نيو او الزي نيو او الزد نيو. اوكي، مزبوط يا دكتور، مزبوط. ماشي. طيب ماشي ماشي. ماشي يا باشمهندس علي، معانا كده تمام ولا حصل لخبطه عندك؟ يعني دكتور، يعني الحين لو الاكس اعطاني اياها بالاوم اصبح ما هو بيس، ما هو بير يونت. لا، ما هو يس. باريونت، ايوه، مو مش بير مو ايوه يونت، بس. مش بير يونت ايوه ايوه. طبعا، ده هو دلوقتي ده. لانها ايوه. بدون يونتلس يعني، فاصبحت بير يونت. يس، بدون ايوه الزاويه يونت لسه بالظبط، هي اوريدي بالاوم، فهتبقى بير يونت ازاي؟ فانا لازم بقى اجيب لها الفي بيز، ويبقى عندي سوري، لازم اجيب لها بقى الزد بيز، ويبقى عندي الزد اكشوال عشان اقدر اجيب او احقق القانون اللي انتوا اتلخبطتوا فيه كده في البدايه. قلت والله طب يا دكتور، ده الزد باليونت بتساوي الاكشوال على البيز، فانا لازم اجيب البيز اللي هي في تربيع بيز على الاس بيز. كل ده يتجاب امتى؟ لو كان مديها لي بالايه، بالميجرنج يونت الاصليه بتاعتها. لكن لا، ده مش موجوده. مهم. فبالتالي طبعا دي جي 120، فبالتالي انا اوريدي عندي بالبير يونت، بس بالبير يونت محسوبه على مين؟ على البيانات القديمه، البيانات بتاعت الشبكه الاصليه. لكن انا اوريدي بقى عندي بيانات جديده، بقى عندي في بيز هنا، بقى عندي اس بيز هنا موجود. فبقول له انا هجيب الزد باليونت الجديده، ولذلك احنا حطينا هنا ايه، نيو بتساوي الاكس اولد اللي هو مديها لي، او الاكس اكشوال زي ما هحطها مش هتفرق، حطها احسن اولد. الاولد دي اللي هي مين؟ اللي هو حاسبها لي هنا، اللي احنا قلنا بتساوي 0.09. يعني يمكن المهندس علي في البدايه خالص قال لي يا دكتور اللي هي 0.09، قلت له ايوه بالظبط. مهم. صحيح. في تمام. في الاس بيز نيو، النيو عندي اللي هي كام؟ اللي 100 هي 100 بالظبط، على على 90 على ال 90 طبعا هنا. ضرب في ده اول. دايما على طول الاولد بتساوي النيو بصفه يعني بشكل كبير جدا، فبالتالي نحطه برضو عادي خالص، ما فيش اي مشكله، اللي هو 20. اذا غير البيس عندي ممكن انها تتغير. اه بالظبط كده، بالظبط اي. معلش يا خلاص. دكتور، بس انا اعرف الفي اولد 20، الفي نيو كيف عرفت انها 20 ازول؟ مش احنا يا باشمهندس جينا حددنا في بيز لكل منطقه؟ لا، ال... بالفعل. اه دي هذه النيو، 20. دي النيو. طب الاولد مين؟ اللي هو مديها لي في البيانات. شوف بعض الاسئله ابو حمود مو بيقول لك كونسيدر الفي بيس از كذا، هو اي، يحدد يقول من لك مخه. اياها، يقول اي. لك اياها. فاذا حدد معناتها ان هذه النيو. طب اذا بالنسبه لللاين هو حاط لي 200 كيلو، هل هذه اولد ونيو بنفس الوقت يا دكتور؟ لان اللي انت هي مشيت فين؟ على البيس. ايه. بس واحده اي واحده. صح، لاني مشيت على البيس، صح صح، لاني اه مشيت على اه البيس. اي. هنا صح. 200 كيلو فولت وهنا 200 كيلو فولت. طب طب سؤال هنا صغير بقى. دكتور، لو قال لي مثلا كونسيدر ال سوري الفي بيس نيو مثلا 15 كيلو فولت، انا بسوي قانوني 15 ضرب 200 على 10 لكل تربيع، صح ولا لا؟ أي. مظبوط. ايوه. طيب مزبوط. يعني انا كنت مستنيكم تقولوا لي هنا الفي بيز كام، انا ما رضيتش احطها. يعني طيب هنا يعني هنا مديني للجنريتور 18 كيلو فولت، ومديني للترانسفورمر 20 كيلو فولت. ناخد انهي في بيز؟ بنحط القانون حقنا يا دكتور، لا، ايه بنحط ناخذ القانون. هت... هتعملها ازاي؟ يلا قول لي. ال200 اللي هي حقت اللاين، ضرب 200. لا 20 20 قصدك. 20 ولا 200؟ لا لا، أربعة. 20 صح صح انا صح، بكتب 20 وراه. 20 20 20 20 ماشي 20 على ضرب، ها، او ضرب بالنسبه لي، ضرب. ضرب 20 على 100. تاني كده 20 على ايه؟ على 100 صح ولا 200. لا؟ لا، 200 200 على 20، معليش 200 200 على على 20. 20. طيب م. 200 على 20 في كام؟ في لا كيف كذا العشرين. دكتور؟ لا لا 20 ضرب ايوه. 200 مم. ضرب 200 على 18. لا لا، صح؟ 18 لا، مم. 18 لا، انت تاخذ الفولتج الحين، احنا ماشيين من اليسار لليمين، اللي مم. باللاين 200 صح ولا لا؟ هذا اللاين. ماشي. دخلنا الزون الاصفر، مم. الزون الاصفر 20، فانا بمسك ماشي. ال 20 بضربها بال 200 على ال 20، طيب 20 ضرب ال في 200 على ال 200 20 على ال على 20 20. وتربيع، لا لا، تربيع ال 220 يا دكتور، ال 220 تربيع. ال 220 دول كده لا تربيع. لا لا، ال 220 اللي تحت. فين اللي تحت؟ انا مش حاطط حاجه ي- تحت. يعني 200 ضرب بعدين سوي لي الكسر.
20 ضرب، طيب اسف 20 ضرب. متلخبطين صح؟ لا 20 ضرب 20 ضرب. ضرب افتح كسر. كسر لا اهو. جنب، ايوه 200 على 20 والكل تربيع. دكتور ليش 200 الحوسة هذه كلها اصلا غلط يعني؟ تربيع 200 هنا على 20 هذا لكل اللي اشوفه تربيع. انا. اي، هل لا هذا لا غلط لا يا دكتور؟ دكتور، البيس عندنا في الجنريتر 2، النيو بيس بيكون 20، لانه هو ماشي اللي مشينا عليه بالبداية. بس خلاص. ليه بس اللخبطه؟ انتهى الموضوع. ايه، فبالتالي البيز هنا انا عشان كده انا كنت بقول لكم 20. الجنريتور 18 والترانسفورمر 20. هو ده اللي كان في دماغي. انتوا دخلتوا نفسكم في دوامه تانية كبيره خالص. صحيح. انا اقول فتمشوا ليه على ايه؟ نحسب يعني اصلا 20 البيس هو بس خلاص. خلاص. فالفي بيز اصلا هو نفس الفي بيز الاولاني للجنريتور الاولاني، هناخده على ال 20 صحيح كيلو فولت. خلاص. صحيح يبقى هو ده النيو. الاولد مين؟ صحيح. الاولد الاولد 18. للترانسفورمر 20. للترانسفورمر 20 والجنريتور 18. بص هنا بقى اتلخبطت. صح. وبالتالي احنا لازم حتى ولو متساويين نحطهم، عشان لما يجي بقى في اختلاف من هنا نلاحظ الاختلاف، ما نبقاش متعودين ان خلاص هما الاولد هو النيو ونطيرهم مع بعض ما بنحطهمش، مع ان في لخبطه هنا، في اختلاف هنا اهو. يعني هنيجي نشوف لما نيجي نحسب الجنريتور 2 هنلاقي القصه دي ماشيه ازاي. طب طيب وش القانون هنا يا دكتور حقها؟ بس عشان اطلعها just in case. قانون ايه؟ اذا جيت اطلع الفي بيس على الزون الثالث. بص انا يعني انا مش معاكم في حته انك انت تحط الريشيو زي ما احنا اتفقنا قبل كده. هنا في الجنريتور الاولاني والترانسفورمر الاولاني. الجنريتور مدي الترانسفورمر 20 كيلو فولت، هما الاثنين 20 كيلو فولت. خلاص. يبقى الفي بيز هنا 20 كيلو فولت. طب هنا اللاين اللاين 200. السكندري 200 200. واللاين 200 200. والسكندري 200. طب 200. نعمل ريشيو ليه؟ ما نخليها 200. طب هنا بالنسبه للجنريتور هنا اختلف بقى 18، وبالنسبه للترانسفورمر 20 20. انا اقول لك امشي على الترانسفورمر، اقول لك امشي على الترانسفورمر، امشي على الكبير على 20. على الكبير، اي على الكبير. ممكن المهندس علي يقول لي طيب والله يعني والله يا دكتور الجنريتور واحد كان البيز بتاعه 20 فنمشي زي البيز الاولاني والجنريتور الاولاني. اقول له ماشي، ما فيش اي مشكله، نفس الكونسبت عادي خالص. مهم. ممتاز ممتاز. طيب هنا يبقى بالتالي هنا خلاص دي طار الزيرو يروح مع الزيرو. 10 على 9 ب 9%. يعني لو تكرمتم نطلع بس الرقم ده بيساوي كام؟ دقيقة بس حاسبة. بوينت. نعم. في 0.1 دكتور. ماشي 0.1 يبقى ايكوال دكتور الحين 0.8. انت كنسلت التربيع كامل ها؟ انهي تربيع؟ ال 20 على 20 دي. ما هو ماشي، ما هو 20 تربيع على 20 تربيع الاثنين هيطيروا مع بعض. ماشي. تمام. طيب احنا كده كل ده في الجنريتور الاولاني. خلاص خلينا بس نحطها كده. طبعا هذه دي بير بير يونت. يونت. صحيح. ماشي. جنريتور 2. هنا جنريتور بقى بص، 2. هنا بقى الفكره بقى. بص اهو. طيب الجنريتور 2 هنا 9 من 100، 9 برضه من 100. يبقى 9 من 100. افتح قوس 100 على 90. الاولد الاختلاف. بيختلف. الاختلاف ايه، بقى هنا الاولد هنا يختلف 18 الاولد على 18. ايوه النيو 20. ايوه تربيع. هي ده بتساوي كام صحيح. بقى؟ الحين اعطيك دقيقة. 20. طبعا نحط هنا جي عشان خاطر ايه. ايوه وين؟ بوينت 081. بوينت ثواني بس. 081 081. طبعا بير جي يونت. بير ايه بير يونت. لحظة يا ونحطها دكتور، برضه. لأن أنا كان عندي اتصال، بس بشوف أنتوا إيش سويتوا هنا. قسمت ماشي. لي الإس على النيو أوكي 18. هذه خاصة بالجنريتور. أوكي هو مم. محدد لك. أيوه هذه ماشي. خاصة بالجنريتور. تمام. طيب خلينا ناخد معلش نفس السؤال كده في سلايد جديدة عشان نطلع الترانسفورمر. دكتور النتيجة طلع فيها كومبلكس حقت لا لا، الجنريتور. لسه بس الكلام ده. أنت مسجلها الك... كومبلكس. لا ده رياكتنس فطالع بالجي. يعني حتى لو ما طلع جاي لازم تحط الجي معها. اه بالظبط كده. هي مش هذه اكس. ريزيستنس. هذه هي اكس مش يا ريزيستنس. دكتور صح؟
اه بالظبط كده، اكس او زي ايا كان، هو بيقول لك الامبيدنس يا عم ماشي، امبيدنس زي توني ماشي. بسألك يا دكتور، اي واحدة اللي احط فيها الجي، الاكس او الجي او الاكس او الزي؟ الزد كده كده طالما في زد يبقى في ريزيستنس ورياكتنس، غالب ممكن الريزيستنس بتساوي زيرو زي في حالتنا هنا كده، خلاص يبقى بنحطها جي برضه، الرياكتنس بنحطها جي برضه. اي بس انا قصدي وشو، اذا اعطاني بالسؤال زي او اكس، اي واحدة فيهم اللي اجباري لازم يكون فيها جي ولا كلهم؟ الاثنين يبقى فيهم الجي. الاثنين. مم. يعني لو اعطاني زي بالسؤال يا دكتور ما حط الجي، هل انا احطها باي ديفولت؟ اه طبعا، وانت اوكي. لما تيجي تطلعها هتطلعها بالجي اهو. اوكي. اوكي. ماشي. طيب خلاص. طيب نطلع ايه الترانسفورمر، خلينا ناخد الترانسفورمر الاولاني، نفس الكلام، نفس الفكره، هنيجي نقول والله الزد نيو، 0.16. زد بير يونت نيو بتساوي 0.16 0.16. ايوه. ضرب كم الميجا فولت حقها؟ 100، في 100. واحدة 100 على 80 تقريبا، 80 ايوه ايوه. ضرب الفولتج بيكون 200. 200. 200. على 200 200 الكل تربيع، وهذه بتروح مع هذه. ماشي. بتطلع 0.16 مم. multiply 100 over 80. اوكي. 0.16 ازاي؟ 0.2 يبقى جي جي طبعا. 0.2 في البير ايه، في البير يونت. طيب طيب ده حلو الترانسفورمر ممتاز. الاولاني. تي 2. الترانسفورمر الثاني. ترانسفورمر 0.2. الثاني 0.2 عدل بس ال 0.2 يا ايوه. علي. بس ال طيب 0.2 راح تتعدل، الميجا فولت لا نفسها، ايوه نفس الميجا فولت، بس ال 0.2 راح تتعدل طيب بدل اوكي. ال 0.16. ماشي مظبوط، كلام مظبوط جدا. سكوير. يساوي 0.25. جي. جي 0.25. بوينت 2 25. طب 5. بسأل سؤال يا دكتور، اوكي؟ الان انا طلعت البير يونت حق الامبيدينس حق الكومبوننت الموجوده، بس باقي عندي اللود. لسه ما احنا ماشيين، لسه. احنا ماشيين واحده واحده، يا لسه اللود ساتر خليه في والله الاخر طويله. خالص. كمان في لاين، صح والله طويله المساله هذه. والله عادي عادي. طويله والله. ماشي، احنا طيب لسه اللاين عندنا هنجيبه بعد اللاين. كده. اللاين بقى، طب اللاين لحظه بقى خلينا. مديهولنا بكام؟ مديهولنا اكس ب 100 ب 120. يعني كاني بالظبط كده، كاني بقول ان الزد دي، طبعا الزد ايه دي، الزد اكشوال اكشوال 100. بتساوي 120 120 اوم، بس اوم. جي بقى هنا اطبق، 120. هنا اطبق قانوني يا دقيقة دكتور، الفي تربيع هنا، على معلش الاس. دكتور هنا ال 120 ما هي بالبير يونت صح؟ لا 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 لا، بالاوم. كاتب اوم، كاتب اوم، دام كاتب اوم ما عاد في اوكي. بير يونت. هنا يا دكتور اسوي الفي تربيع على عشان اطلع البيس، الفي يس تربيع على الاس. بالظبط، يبقى نقدر نقول ان الزد بيز بيساوي في تربيع بيز على الاس بيز. يعني طيب 200 تربيع، ايوه، 200 كيلو تربيع. خلينا بقى نحط الوحدات، يبقى 200 في 10 اس 3 الكل لكل تربيع. تربيع على الاس بيز بتاعتي اللي هي ال 100، يبقى 100 في 10 اس 6 طيب عشان اول شيء يا نطلع البيز. دكتور، العشرة اس 3 بتلغى، بتصير 200 تربيع تقسيم ايوه 100. طب الحاسبة على طول يا او رجل. الحاسبه، اتس اب تو يو، اتس اب تو يو. بس المقصود العشرة ثلاثة تربيع تلغى مع العشرة أس 6، بس ال 200 تصير تربيع. ايوه، بس هو يفضل عشان ما نتلخبطش عشان يعني، لا تتلخبط حطها بالحاسبة. اعملها بقى بالحسبة على طول، ليه ممكن حد يقول لك التربيع ده مع ال 10 اس 3 وخلاص ما يعملهاش مع ال 200. دكتور مع كامل مم. احترامي، مش ممكن صارت معي بالكلاس قدام العالم بعد، بدون ممكن، هذه صارت وخلاص، عشان كذا حافظها الحين. تنسى بقى 400 خلاص. 400 ماشي، يبقى دي بتساوي كام؟ 400. وخلي 400 بالكم ان هي 400 اوم لسه، لان لسه ما صحيح. حولناش للايه، ايه بعدين البليون. تقسمها، تقسمها مع يس. الاكشوال. فهنيجي نقول بقى ان الزد بير يونت بتساوي الزد اكشوال على بس هي الزد معلومة يا 400. شباب، بيز. البيس مستحيل يكون في جي، البيس مستحيل يكون في جي، دائم قيمة حقيقية البيس، هذه أنا متأكد منها. الزد ايوه صحيح. الزد اكشوال كم؟ 120. الزد زي اكشوال 120. 100، إيه. 120. يبقى انت في الحالة حاطها دي 20 يا دكتور هتبقى صح؟ او 100 100. لا 120، لا 120 جي 120 على الزد بيز اللي هي 400. 400
400. خلي بالكم بقى، هتطلع طبعا باليونت ليه؟ لان الجي 120 اوم وال400 اوم، فالاوم يروح مع الزد، فتطلع يونت هنا بالفلوس. لس. يس. ايوه. هتطلع بوينت كام هنا؟ 3 دكتور، بوينت 3. جي او بوينت 3 وين بير يونت. وصلنا؟ معليش انا رحت شوي اشوف. اوكي. ماشي. اوكي. ممتاز دكتور، يلا الحين. الحين اللود ولا لسه بدري على اللود يا دكتور؟ لا يمكن خلاص، بقى. الحين اللود. طب خلاص اللود احنا ايش خلصنا ده. معطيني؟ ايش معطيني اللود؟ معطيني ام بي دي اللود اس حق اللود. اللود اجل هنا اطلع البيس، اطلع البيس نفس الشيء. تمام. تمام، خلينا بس نحط الاس اللي مديها لي 48 ميجا وات بلس جي. This is actual. ايوه. او معليش دكتور، دكتور، حط انا تحتها اي صغيره، حط تحتها اي صغيره الاس. خلينا لجينا نذاكر انه ما نضيع. اس اي تحتها صغيره يعني اكشوال. ماشي اوكي. ايوه. بس ان الحين ليه تغير الاس هنا؟ اللود يعني دائما له اس الحالة ولا كيف؟ لا ما تغير، هذا اكشوال، هذاك ده بيس ال100 بيس. ايوه. ايوه، ال100 ولذلك بيس. انا بعمل ايه؟ ده انا هجيب الاس بير يونت لللود. اوكي. هحط البيز، انهي البيز بقى بتاعي؟ اللي هي 100. هعتبر ال100 100. هي 100. الايه؟ ايوه. هي البيز بتاعتي بالنسبه لللود. اصلا هو كاتبها دكتور، كونسيدر ال100 هذه هو بيس. هو كاتب لك اياها بالضبط. بالمساله، فاقسم هذه على البيس ويطلع لك بز... الجواب. الله ينور بالظبط. طيب احنا هنا عند اللود هنا واقع فين؟ في انهي زونه؟ في في بيز الزون زون 2. اللي 200. زون 2. ايوه. بتساوي 200 كيلو فولت بالظبط. يبقى اذا نقدر نقول خلي بالكم احنا ممكن ان شاء الله يعني، بس مش هيبقى الاسبوع ده، ممكن على الاسبوع اللي جاي نبقى نعمل محاضرتين للباور. ثقيله صح يا دكتور المسائل؟ محتاج. لا يعني عارفين مره ثقيله. عشان نخلص قبل الميد. يعني المهندس علي مثلا كان بيقول النهارده نحاول نخلص الخمس مسائل. مستحيل مساله الواحده تاخذ نص ساعه. nothing nothing impossible. لا امبوسيبل، انا اقول لك امبوسيبل، مساله واحده كم تاخذ وقت طويل جدا. لا وقت طويل هي بالشرح، بس احنا عارفين هي شوي يعني، عندنا مو انه الانفورميشن زيرو عندنا يعني، فبندعس فيها ما عليك. هي مش مستحيله لو احنا مثلا هنفتح للمحاضره 4 ساعات. ما فيش مشكله، نقعد بقى نحل. على الاقل هندي للمساله، يعني احنا حلينا المساله دي في قد ايه؟ 35 دقيقه ولسه ما خلصناهاش. طيب في صح. مسائل تانية هتحتاج منك الفولتج والاي ام اف الكتروموتيف فورس، يعني واخد ودروب ده فولتج يعتبر. كيرشوف. اه بالظبط، دي اخف مساله، فانت اخدت فيها 35 دقيقه. خد بالك. فان شاء الله بس نبقى يعني نظبطها، نعدي بس الاسبوع ده، وممكن الاسبوع اللي جاي لو قدرنا نخطف محاضره تاني الباور مفيش مشكله، ما عرفناش يبقى بدايه من الاسبوع اللي بعديه شور ان شاء الله نعمل محاضرتين للباور. نقدر يا سهله. دكتور على بالنسبة لا دكتور. الكنترول احنا مرة متقدمين فيه. باقي لنا بس لسن واحد علشان نوازي الجامعة، فممكن ان نخطف محاضرة كنترول نحولها باور كمان عادي يعني، مش مشكلة. ما هنظلم يعني مثلا المهندس عبد العزيز مش معانا هنا، صح. فهنظلمه، اه. فهيبقى اوكي. حرام. معلش. اوكي. يعني لا انا لا اجي أجل. على نفسي واقول خلينا ناخد محاضرة زيادة، لكن ما نجيش على حد هو ولا في يهمك الاخر يا دكتور، برضو. اه ولا يهمك يا دكتور. دكتور عندي سؤال هنا الحين، انا عندي الاس اكشوال صح ولا لا؟ هذه هي اللي بالظبط. موجودة عندي. أنا براسي أقول الأكشوال على البيس، هذا الطبيعي جدا. بس في الحالة هذه هل أول شيء أنا لازم إني أطلع اس أكشوال نيو ولا لا خلاص؟ خلاص، هو اوريدي مدي لك الاس اكشوال، فهنقول على الاس طول. بير يونت تساوي على الاس طول. اكشوال ممتاز. على الاس بيز. فالاس ممتاز. اكشوال اللي هي كام؟ 48 بلس جي 64 من 100 يشيل الميجا على خلاص 100 بدون ميجا، بالظبط. خلاص الميجا تروح مع الميجا. خلاص بالظبط كده. على الايه؟ على الميد فولت. دكتور، هنا الاكشوال يعني كأنها اولد صح؟ مو الاكشوال اولد، واقعية يعني. كانها قلت اعتبرها كانها قلت، بس انت معلش مش معلش بتحطها قلت. معلش بس. معلش دكتور، نبغى نشوف القانون هذا موجود ولا كيف دكتور؟ أي قانون؟ ماشي. البيس الأكشوال على البيس. لا هذا اللي الحين ايه الاكشوال على البيس. اي يا اخوي، اول اوه بير قانون، يونت. اول معلش قانون بير معلش. يونت. مزبوط ايه مزبوط يا فهمت دكتور فهمت. مزبوط. اكد اكد ولا انا يهمك. ضيعت هذاك دائما بالزد.
لان لا لا شوف ولا قال لنا اياها دكتور الجامعه، اي شيء بير يونت، اي شيء كرنت فولت، اي شيء تقدر تاخذ الاكشوال على البيس، اي شيء تقدر حلو. تاخذ واضحة اكشوال على واضحة البيس، سواء اس ولا في ولا اي ولا ايا كان. حلو. واضحة نقدر بقى واضحة، معلش. نطلع ولا يهمك، نقدر نطلع قيمة للجزئية ديت. أكيد دكتور، دقيقة بس. 48 بلس احنا 0.064 جي. حطينا تسجيل يا دكتور، معليش. اه مسجل ما لانه تقلقش. لانه عبد المحسن قال لي حطه قولوا للدكتور يسجل، فخلاص مو مشكله. لا سجل سجل ما تقلقش. جي اوفر 100، ها؟ اوكي. كم تطلع؟ بوينت تطلع زيرو كومبلكس. اي اكيد كومبلكس طبعا كومبلكس بس. فيها جي، ايه. اكيد جي. بوينت. ايه بوينت 0.48. تقريبا، لانها تقريبا 5 تقسيم 100 فنص، ف 0.48 0.48. 0. ايوه زائد 6.4 ضرب 10 to 6.4 the power minus 3. ماينس 3. مم. الدكتور هذه مش ماينس 3، هذه مش، هذه ماينس 1، يعني 0.0064. 0 0.064. اي ثينك، لانه يقول لك ضرب 10 to the power minus 3. ايوه. هذه ضرب 10 to the minus to the power minus 3. طبعا الشباب ترى الاجابات في الموديل ما فيها ضرب 10 to the power، فلازم تتعلم تكتبها بالطريقه ذي. مم. تمام. بس هي لو ضرب 10 والسالب 3، لا مش هتطلع يعني، هي في 6 الاصل هي اصلا. 6.4، هي 6.4 يا دكتور. اه هي 6.4 يا 6. علي، 6.4. ايوه. اي هي 6.4. اجل كذا اوكي صحيحه يا دكتور، لان حرك اوكي. الفاصله واحد اثنين دقيقه، واحد ما في اثنين لا. ما في لا بوينت هنا دكتور، ما في بوينت. لا، طول بالك، 6. طول بالك يا علي. لا اجل بص دكتور، بص بتكون 6. 0.00. طيب ايوه 6.4 تايمز ضرب 10. 10 والسالب 3. ايوه هذا صح الجواب. كده. حلو. إيه، صحيح. حرك لي اياها خلينا 3 مرات. بقى نحركها بالظبط كده. هذه ف... واحد على الأربعة. فهتبقى واحدة، دي هتبقى سالب 2، نعم. يعني 0.64 هنحركها تاني. صارت 0.0. 0.64 ودي هتبقى سالب 1، نحركها تالت. اجل صفر ثاني، صفر طب ثاني وعليه، اجل. طب ما نحطها زي ما هي كده. لا يا يبقى دكتور، الموديل عندنا التطبيق اللي بنحل فيه الاختبار م. ما يطلع لك في 10 او سالب 3، لازم نعرف الطريقة هذه. ما في، لازم تحطها 0.000 زي كذا، فعلمنا على 0.00 افضل. طيب تمام، يبقى 0.0064. بالضبط. ماشي. هذا جوابي. لان الشباب الموديل ترى ما في ضرب 10 او سالب 3 تبلش فيها. طيب تمام ماشي. احنا كده طلعنا اول باقي جزئين. شغلة يا دكتور، باقي م. شغلة انا متأكد منها. دكتور ترى اجابتنا خطأ. ليش؟ م. هي مش 0.64 في البسط، هي 6 جي 64 ميجا فار. الا والله اي دكتور غلطانين احنا. ده ميجا فار. المعطيات غلطنا فيها، المعطيات غلطنا فيها. احنا كاتبينها هنا بس عشان كده احنا يلا يعني كنا مو مشكلة. كاتبينها هنا، بس لما دخلنا على السكرين توقعنا ان هي عوافي تحصل طيب. تحصل. عدلها بالله يا علي طب بالحاسبة. عدلها بقى، تطلع كام؟ بتطلع 0.46. اي بوينت 46. 0.46. ايوه 46. 0.0.46. ايوه 46 بس. شوف البسط دكتور، بس عدل 46 ولا 64 يا ليه ليه علي؟ ليه ليه لا 46؟ 46 64. 46. طب ليه 46؟ اوه هي معليش 64 64. 64. 64. معليش. ايوه معليش. 64. بس عدلها ماشي. دكتور بالبسط، شيل الصفر فاصلة، بس شيل الصفر فاصلة. بالنسبه لايه اي فين؟ القانون نفسه، ايوه هنا. ايوه. ايوه ماشي. خلاص بس ماشي دكتور هي تمام. ميجا، هي ميجا، ما نحط لها اصفار. انت حولتها من ميجا فور لميجا فولت امبير، يبقى عملت ايه؟ ميجا فولت امبير. انا مم. ضعت شوي الحين، انا عندي ميجا واط صح يا دكتور، وعندي مم. ميجا فار. مم. هذه هي 6 اصفار، هو هذه 6 اصفار. هو مديها لنا بكام؟ 64 ولا 64 من 100؟ 64.
ميجا فولت صح 64. اي طيب ماشي، ما محطوط 64 اهي. اي، لا بس عشان أنا بوضح يا دكتور، انا عندي 64 ميجا وعندي 48 ميجا وعندي تحت 100 ميجا. معقول اه ال 100 ميجا اللي تحت وال100 اللي فوق والميجا اللي فوق والميجا اللي على جنب كلهم يروحوا مع بعض؟ الميجا كلها هتروح ما هو اللي فوق ميجا فالله هيطلع ميجا، واللي تحت ميجا هيطلع ميجا، ده ميجا تروح مع الميجا. صح، لان هذا اللي فوق ميجا فولت امبير مع بعض، بس اللي كده. هو الريل ب- والايماجينري ميجا فولت امبير. بس على اني انا مش شايف هي دي 64 ولا 64 من 100. لا 64 دكتور، 64. 64 ميجا ميجا 64. ميجا ميجا فولت. فولت. يس، ميجا فولت. ميجا فولت ميجا امبير. بار. طب ايوه. تم ميجا ميجا فولت. فار. ايوه صح، يبقى انا شايفها صح. طب تمام ماشي. يبقى اذا 84 زائد جي 64 على 100، خلاص يبقى 48 من 100 هذا بلس الجواب جي بير يونت. 64 من 100. وباقي لي شغله يا دكتور، باقي ارسم الرسمه الحين. لسه ما جبناش، احنا لسه جبنا لسه. الزد. لسه ما جبنا انت لا مستعجل حول ليه؟ ولا قوه امتحن الا بالله. الباور، انت جبت والله الباور طويله بير يا يونت. اخي. طب لحظه طيب لحظه، انا ايش اللي جبته قبل شوي؟ الباور. اي. صح. اه اه هنجيب بقى الزد باليونت. الزد باليونت بتساوي ايه؟ في الفي. باليونت تربيع على الاس باليونت. الاس. صحيح. طيب انا عندي هنا الفي باليونت في اللحظه دي. ايه الفي بير عندي. يونت لا. ليش قلنا بير يونت دكتور؟ ليش المفروض في بيس لا هنا اللي هو بقى 200؟ ايوه. بص كده، هو احنا كنا بنجيبها قبل كده ازاي؟ كنا بنقول ايه؟ في بيز بيس تربيع تربيع على اس بيس. على على الاس بيز. الاس صح، بس دي كانت ايه؟ كانت الزد الزد. زد بيز. بيس. ايوه. هل انت بتجيب زد اوكي. بيز؟ انت لا، بتجيب انت بتجيب باليونت. فكل شيء بير يونت. فكل شيء باليونت. فانت عايز تجيب طيب انا البليونت الحين ما عندي البليونت هنا. فولتج بير يونت. ما ما احنا عندي هنجيب فولتج بير يونت. هنجيب الفي باليونت. هو عباره يساوي عن الفي الفي بيس على الفي اكشوال. على الفي ايه؟ على الفي اكشوال. البيس عندي. الاكشوال على البيز. الاكشوال الاكشوال، معلش عفوا، على ايه البيز. الاكشوال على البيس. الاكشوال والبيز 200. 200 على 200 يعني بتساوي وش يعني 1 واحد؟ بليون. م? واحد اما بليون. عاد. اي. ما احنا قبل شوي كنا نحط الفي اولد والفي نيو كانت بالمسألة. م? زين الواحد وش بيغير بالمعادلة؟ احس ما بغير شيء صح؟ ليه؟ يغير لك بلاوي لانه واحد تقسيم اس حبيبي. خلينا نشوف. اسم دكتور كمل ما عليك. طيب طيب فضلنا ان احنا نجيب بقى الايه؟ الزد باليونت. الزد باليونت اهو، يبقى الواحد يبقى واحد على الاس باليونت. الاس باليونت احنا جبناها بكام؟ اس الاسبيريونت بيريونت تونا جايبينها بوينت. 0.48 اذا ما كنت غلطان. 48 م? زائد 0.64 او 4664. 64. صحيح جاي صحيح. صحيح. هتطلع كام؟ دقيقة. تربيع دكتور، الواحد تربيع. ما يفرق، هو ما نفسه. خلاص تربيع، ما هي هو نفسها نفسه. واحد. ما هي واحد تربيع كأنها واحد في واحد، واحد في واحد بواحد. صح. تمام. تطلع 0.75. 0.75 or minus 0.75. ماينس. مم. جي طبعا. ايه جاي يحطها بعدين يا دكتور، عادي مو لازم تكون بالبداية. زائد جي كام؟ بس جي كذا. هي زائد جي معقول. واحد يعني. 0.75 ماينس زائد جي جي كذا طلعت. بوينت زائد يعني جي واحد. بدون قيمة حقيقية. مو معقول بدون قيمة حقيقية. 0.75 ماينس جي كذا طلعت. 0.75 ماينس جاي يعني الجاي بواحد. اه يبقى ايوه يبقى بس 0.7. does it make sense يا دكتور؟ لأنه الجاي لها قيمة المفروض ما يكون بواحد. ليه؟ ايه المشكله؟ والله ما عادي. أدري. ممكن عادي ممكن. ماينس جي. حطها ماينس جي 1 بالبيريون. طيب. تمام. طيب نقدر نرسم بقى. تعالى نجيب آه الصوره بتاعتنا ونرسم. بسم الله. طبعا اللي علمنا الدكتور يا دكتور بالرسم نوضح البسبارات زي ما هو حاط لك هنا واحد واثنين.
تمام ماشي. يبقى احنا دلوقتي هنيجي على الجنريتور الجنريتور، امبيدينس نسويه. نعم. ونبقى نحط القيم بعد كده. ترانسفورمر. عندي ترانسفورمر بس معاه ريزيستنس ولا لا ترانسفورمر يا دكتور؟ ترانسفورمر ما كانش معاه ريزيستنس، احنا جبناه اه بالاكس. صح صح. بعدين خط البس بار يا دكتور، خط واحد. دكتور معليش، مم. معليش ترجع للمسألة اللي قبل شوي. هذه هي اللي آه فوق. اي هذه. انا فاتح حل الدكتور وانا معاكم، بس في مهم. اختلاف بسيط هنا. وين؟ مهم. الدكتور ما حط الناتج تحت ليش بالماينس؟ انت ايش طلع لك بالحاسبة؟ دقيقة، مطلع ايه نرجع فوق بالماينس؟ شوي على البير يونت. دكتور معلش شوي فوق. الاس بير يونت معلش. هنا كده. ايوه خليني بس احسبها مرة ثانية دقيقة. هي هنا تطلع بالنيجاتيف يعني؟ ايه المفروض يعني. طب احسبها مرة ثانية خلينا نشوف. 48. حطها بين قوسين اللي فوق يا ابو سرور. طيب 64 جي. لو طلعت موجب اجل، حتى عند الدكتور طلعت موجب. طب ليش تقول في فرق؟ بس حطها يوم عوضها بالبيريونت عوضها بالسالب، ليه؟ غلطان اجل بيكون. لانها كونجيكيت. هو انت لا بس الكونجيجيت قانون الاي حبيبي، هذه مو كونجيجيت. لا هو يعني حاط خليني قانون انا بس مش عارف انت بتتكلم على ايه لسه. انت صورها افتح يا. حل الدكتور، انا راسلك دكتور، افتح نفس المسألة وشوف كيف حل اللود. هو حاط قانون اللي هو في بير يونت تربيع مم. ماجنتيود على مم. الاس بير يونت كونجيجيت. ليش كونجيجيت؟ عشان كذا انا قلت ودنا نطلع القانون هذا كيف. وين طيب كيف طيب في قانون. طيب تمام تمام تمام. بصوا لا. خلينا نقول حاجه. خلينا نقول حاجه. الاس اللي طلعت دي البير يونت هي عباره عن البي البير يونت بلس جي كيو بير البير يونت. يونت. صحيح يا دكتور. متفقين؟ هذه متفقين عليها. حلو. هنا احنا شغالين على الايه؟ على اللود على صح؟ البير يونت على اللود نعم. حلو. امتى يبقى بوزيتيف؟ لما يكون مو كاباسيتور، لما يكون اندكتنس. الى لما يبقى في جنريتور مديها. طب امتى يبقى نيجاتيف؟ انا مش عارف هو الدكتور عملها نيجاتيف ولا بس احنا هنا كنا المفروض نحطها بالنيجاتيف مش بالبوزيتيف. الدكتور عملها نيجاتيف دكتور. الدكتور عملها نيجاتيف تمام يبقى صح. ايوه. ليه؟ امتى تبقى ليش؟ نيجاتيف؟ اصل دي انرجي مستهلكه في اللود، فبحطها بالنيجاتيف. انا شغال هنا عند مين؟ انا شغال هنا كده عند مين؟ شغال عند عند اللود. اللود صح؟ اللود مستهلك. ايوه بيستهلك فيه الايه الكيو، وبالتالي المفترض ان انا احط الايه الكيو دي بالنيجاتيف صح. كلام مظبوط. هو إيه انا ما خدتش بالي ان احنا شغالين على اللود، فبالتالي هي هتبقى نيجاتيف، هتتحول من نيجاتيف لبوزيتيف. طب لو كنت شغال عند جنريتور مثلا حط بالبوزيتيف عادي خالص مفيش اي مشكله. طب اتلخبطت. لو على الباور لاين؟ لو على البسبار يعني مثلا ايه برضه البس بوزيتيف. ما هتبقى بوزيتيف طبعا. بس هي في الاخر يعني الطريقه دي والشكل ده مش هيعرف يجيبها غير عند اللود بالشكل ده. هو في الاخر لا يجيب لكم باور فاكتور، لا يجيبها لكم بالطريقه دي وبالشكل ده، فمش هنلاقي الصوره دي غير عند اللود. بس هي فبالتالي الوحيدة اللي يصير فيها تغيير. فبالتالي نيجي نغير الاشاره بتاعت الكي. صح كلام مظبوط 100%. صح. يعني يا دكتور افهم من كلامك جوابنا 0.48 ماينس، هذا جواب صحيح. اه بس صح. انت حطيت. الجواب النهائي زائد 1، زائد جي 1.
يبقى زائد جي 1. ايوه. بالظبط كده. خلاص. ماشي تمام، الله ينور. دي ممكن كانت تكتبها بس يا دكتور هذه المعلومة كانت يعني، أو كانت ملاحظه. توضحها. اهو بس هنا دكتور، الميجا. هو اوكي. مستخدم فورمولا هنا دكتور. ايه الفورمولا اللي هو مستخدم استخدمها؟ مستخدم اكتب عندك زد بير يونت ايكوال. ايوه. ايوه. ماجنتيود كسر، حط كسر الماجنتيود على في بير يونت الكونجيجات، هي نفسها ابو سرور، ماشي هي تربيع. نفسها. مش تربيع تمام. على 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 كونجيجات الاس. اس. الاس بير يونت كونجيجيت. هي تمام. نفسها، غير هي اشارة. نفسها. ايوه. هي ايوه. نفسها هي نفسها. بالظبط. بس هذا ما يستخدم الا مع اللود، صح يا دكتور؟ بس مع ايوه. اللود. ايوه. بس مع اللود. غير اللود ما تحط كونجيجات. مش هتلاقيها غير مع اللود، فبالتالي بتحطها كونجيجيت، صح. بس بتغير غير اللود الاشاره، صح. اللود، غير اللود اللود مصيبة احط ذا. اس بير يونت، بحط اس بير يونت، صح يا دكتور؟ غير بالظبط. اللود. بالظبط. تمام. فبالتالي هنا صح كده، الصيغه دي برضو هي اللي هتبقى مظبوطه. فبالتالي هنا هتبقى 1 تربيع على 4 48% ناقص جي كام 64%، فهتدينا 0.75 بلس جي 1 باليونت بقى. بالضبط. ايوه. خلاص نقدر ان احنا نرسم بقى نكمل، ولا في كده نقدر. في ملاحظة تاني في السؤال؟ لا مزبوط. طب تمام. انا احط اللاين يا دكتور، الريزيستنس مع امبيدينس، مع اندكتور، بالعاده يحطوه مستطيل اسهل. آه، يفضل تحطها كده. لا اللاين، انا اقصد اللاين لانه ال... في ميكس ريزيستنس مع الاندكتور، اللاين. طيب خلينا نشوف كده اللاين احنا كنا مطلعينه ازاي. اي في ريل بارت وايماجينري. حاضر خليك معايا انا. ده بتاع اسحب السؤال عندك. تمام صح. اي ريل بارت وايماجينري، فنبغى نحط مقاومه ونحط وراها اندكتور او مستطيل ماشي. اللي هو اللود. براحتك بقى. براحتك انت لو عايز تعملها كده ماشي، عايز تخليها طبعا ممكن تبقى كده اهي، او ممكن عادي تترسم كده عادي خالص اهي. تمام. ونبدأ نحط اللاين بعد كده. انت اللاين كنت بتقول لي حط الباسبور، صح؟ هو كان بيقول لك حط اي الباسبور، ماشي نعم. حط لنا الباسبور. نعم مهم جدا بس والله. ماشي. ادي باسبور تاني، بعد كده الترانسفورمر، ايه بعد كده جنرال. ايه؟ بعد كده الايه الجنريتور، ونحط بقى القيم اللي احنا ايه، القيم اللي احنا مطلعينها. دكتور، الجنريتر احط ريزيستنس واحط علامة لا الباور رياكتنس. سورس، هذا صح؟ لا اللي هي الاندكتنس او رياكتنس مع الايه، مع علامه الايه، علامه الاي سي باور. ممتاز. شو اسمه اللود حطيت رياكتنس وريزيستنس. لان هو طالع لي ريزيستنس ورياكتنس. ممتاز. دكتور عندي سؤال. اللاين هو حاط لي اكس تساوي 120 اوم، صح؟ لو مثلا حط لي 120 زائد 2 جاي، انا ارسمها ريزيستنس مع اندكتور ولا لا؟ هو لو طلع لك ريزيستنس واندكتنس هترسمها في الاخر بس انت بعد ما انت تخلص. انت مو راسمها ريزيستنس دكتور، انت راسمها اندكتور. ما عشان خاطر هو كان مديها لي 120 اوم، وانا مطلعها اندكتنس بس. تعال نبص كده وينها؟ اهي. طلعت اوكي. بس اندكتنس، صح صح طلعت صح. جي 3 من 10 بليون. صح صح ما صح عندك الا بس. اللود، ما عندك الا اللود. اي لا، م? ما في ريزيستنس. يبقى دي اوكي. جي 3 صح. من 10 ايه بيريون. تعال نكمل، والله تعال هذا نحط مشكلة، كله والله هذا والله مشكلة هذا. واحدة واحدة بس، مفيش مشكلة، هي بتحصل لا أخطاء بسيطة، طبعا، ده وضع مثال طبيعي. ثاني وراح نعرفها، يعني بسيطة يا ابو حمود. والله مشكلة هذه يا حتى لو رجل. في أخطاء، بس مع الحل الكتير وضع طبيعي الأخطاء صحيح. ديت هتروح. جي هنا أفتكر جي 2 من 10، وكان الجي ده 1 من 10. السورس خلاص مفيش مشكلة. خلينا نشوف كده ال- اللود بتاعنا احنا كنا مطلعينه كام؟ جنريتر 2. جنريتر 2 25. وينها؟ 25 من 100 وجي. 0.75
جي 1. نقدر نقول جي صح؟ يبقى 75% دي الريزيستنس، وجي زائد. حطها جي بقى. ايوه. بير ايوه. يونت طبعا، بير يونت كله بير يونت طبعا، وهنا بير م. يونت برضه، وهنا بير يونت، وهنا بير يونت. حط ممتاز. الترانسفورمر التاني 25%، 0.25 ايوه. يبقى جي 25% 0.25. بير يونت. باقي الجنريتر الثاني. الجنريت اول واحد احنا تقريبا حسبناهم اهو، جنريتر 81,000. 2.0081. 81,000. ايوه. يا سلام. اوكي ماشي. م. طيب خش على اللي بعده. اللي بعده دكتور، اللي بعده ساتر. الأسئلة الجاية بنوصل للمرحلة ذي وبنضطر نطلع فولتج وتيار الفولت، اي دروب الفولتج عند إيه. النقاط، فتمشي على كيرشوف لو. طيب. ايه بس دكتور، انا عندي نقطة الحين. م. الويكنسز اللي عندنا حاليا، م. آه اللود اللود للأمانة شوي ضايعين فيه، صح صح نحتاج. صح. ايوه. م. م. وإيجاد التيار والجهد. طيب هذه جاية واحد. بالطريقة تيار اي وجهد. لا لا، بس انا علم الويكنسز يعني وش الاشياء اللي شوي لا، التيار ضايعين فيه. والجهد، ترى التيار والجهد اول شيء خلنا ناخذها بعدين تحكم اذا عندك ويكنس فيها ولا لا. بس اللود فعلا اخذناها وفعلا فيها قلق شوي. هو انت ازاي تحول نقطة الضعف اللي عندك لنقطة قوة؟ براكتس. براكتس ميك بيرفكت. خلاص معروف. م. يعني وانس انك انت مثلا جينا حلينا النهارده مسألتين ثلاثة، والمرة اللي فاتت حلينا مسألتين ثلاثة، لو انت اشتغلت على الثلاث اربع او الست مسائل دول وحليتهم لوحدك وكانوا مغطيين اغلب البوينت، اي مسألة هتجيلك مش هتبقى مشكلة. مهم. وده اللي احنا ان شاء الله هنشتغل عليه. يعني بلاش نسيب مسائل، خلينا لا لا ناخد لا والله يا وقتنا تترك في الوقت. دكتور، مسائل، نمشي فيهم واحدة واحدة دكتور، نمشي والله يا فيهم. دكتور ان احنا ترى نذاكر، لكن الضغط كبير علينا ترى. ما في وقت ان يعني شوف، معاك انت يا دكتور عندنا محاضرتين، مم. وغير الدوام، غير المواد الثانية، غير جاينا البروجكتس عن قريب، نبدأ مم. نسوي بروجكت للمواد نفسها. مم. فشوي الضغط شوي عالي يعني للأمانة. معلش. هو هي دي الجامعة. الجامعة يعني هو بيعودوك ازاي تشتغل اندر بريشر. انت مضغوط صحيح. من كل ناحية، وبتفكر وبتشتغل وبتحلل وبتطلع عشان وبتعمل. عشان تحطها بالسي في ها. هي مش هتحطها في السي في. انت يعني انت حتى لو اتحطت، هو في الاخر كلام معروف صحيح. ومحفوظ. لكن هي الفكرة مش السي في، هي الفكرة انت فعلا في الشغل بتتعرض لضغوطات. بيبقى عندك عطل مثلا، عطل في الشبكة. يعني مثلا اللي شغال في وزارة الطاقة عنده وعنده عطل كبير، والعطل ده مثلا منطقه او حي في مثلا ترانسفورمر بيغذيه، او الجنريتور بيغذي المنطقه دي، والمنطقه دي في منطقه مهمه جدا فيها مؤسسات كبيره، بيبقى اندر بريشر. صحيح. ازاي يقعد يفكر وما يتوترش وما يقلقش والدنيا تفلت منه. فده خلي بالك ويحل بقى. المشكلة بأسرع وقت بعدين. وبيحل المشكله في اسرع وقت واعلى بريشر. باشمهندس حربي، المهندس علي اخذت مستعجل. كنترول انا، هي اخذت كنترول انا على طول طيب كذا. خلاص روح روح يا دكتور هستأذنكم. كمل. استأذنكم بقى، يعني انتوا اشتغلوا فيها. هصلي بس المغرب لان المغرب خلاص ممكن خلاص. يروح مني. اوكي اوكي يا دكتور، اوكي ان شاء الله تيجي واحنا خلاص. حلينها. شباب معي، خلاص شباب زي الفل. معي. طيب هذا الزون الاول يا شباب، اوكي اللي هنا كذا من الرسمة. هنعمل الرسمة عادي. خلينا نرسم الرسمة وانتوا تقولوا لي بقى الايه البيانات اللي انتوا طلعتوها. ماشي. طيب ها. نعمل ماشي. بس خلاص تقريبا خلصت. ماشي ماشي. هل هذا صح ولا لا يا دكتور مبدئيا؟ خلينا نقول المقاومة والرياكتنس دي مين اللاين. اللاين نسيت ترانسفورمر. ماشي، نسيت فين الترانسفورمر؟ ترانسفورمر. يبقى في هنا هنا ترانسفورمر ترانسفورمر وفي هنا وهنا في ترانسفورمر. ترانس. وبس بالظبط. كذا صح، خلاص عندك الموضوع يا دكتور، عندك الموضوع خلاص. ماشي. اوكي. طيب الله اكتب ينور. لي البيانات دكتور. خلينا نرسم الرسمة الأول وأنتوا يلا. ملوني البيانات. يلا يبقى ماشي. ده كده يا الإيه الله. ال- الجنريتور. والله طويلة يا شباب، بس انها مرة ايزي اذا انت براكتس.
بسم الله. محمود، سم حبيبي. الفقرة اللي حليناها حنا ايه. هذه جدا بسيطة. العلم على بارت بي. بارت بي فولتج دروب. انت الحين دكتور الحين بتشوفه قدامك يحط الفولتج عند الام وبعدين يقعد يحسب على اليسار الين ما يوصل أنا الحين بتشوفه أنا يسويها. إيه. إي أنا ضايع فيها دي، للأمانة ضايع فيها. هذه كيرشوف حبيبي. بتطلع الكرنت واحد لانها سيريس. بتطلع الكرنت بتحط الفي في الكرنت ناقص الفي في الكرنت ناقص الفي في الين ما توصل للجنريتور. م. انا متاكد ان الطريقه هذه كيرشوف لو حبيبي اعشقه. فانا متاكد من الطريقه هذه. طيب طيب البيانات دكتور، الجنريتر بسم الله. 1.15. 0.15 1.15 بير يونت. صحيح. هو عايز بقى، ترانسفورمر 1 عايز الاي جنريتور هنا صح؟ ما ادري ايوه والله، اي ما قريت. جنريتور صح. ماشي، ما قرينا السؤال لسه، خلينا نكتب المعطيات الحين. يعني غالبا. طيب هنا الدكتور اتوقع تقدر تطلعه من الباور فاكتور صح؟ شوف بقى الاي. هنظبط، ما تقلقش. طيب هنظبط. الترانسفورمر بوث ترانسفورمر 0.18 بوينت 2 سوري 0.2 دكتور 0.2. ماشي. طيب الريزيستنس اللاين 0.3. ايوه، والثاني جي 0.5. بسم الله. يا الله. ماشي. الموتور الموتور 0.15. نشوف ايش سوينا. 0.15 بير يونت. صحيح، هذه طيب اللي طلعناها. طلعتوا الفي موتور؟ طبعا لسه ما طلعناش الفي موتور. مم. وش في طالب انا، دكتور ما هنشوف. في السؤال؟ انتوا حليتوا ايه صح؟ حلنا ايه ايه؟ ايوه، خلينا بي يس. بي لسه. بي يا ماشي. دكتور كيرشوف او انه بيطلب منك فولتج عند نقطه معينه. هو وش يبغى اصلا في بي؟ وش يقول؟ هنحلها بكرش. هو غالبا هيطلب يقول لك الموتور الفولتج. يسحب 45 ميجا فولت وباور فاكتور 80%. لاجينج لا ننسى موضوع اللاجينج. At line to line terminal voltage of 18 kV determine the terminal voltage and the internal EMF. اجل تبغى تطلع دروب الفولتج عند كل خطوه لين توصل للاي ام اف. صح ولا لا يا دكتور؟ صح بالظبط. بالضبط. طيب معليش يبقى دكتور، اشرحها ستيب باي ستيب لاني ضايع في هذه. واحدة واحدة. لا واحدة واحدة. واحدة واحدة. طبعا ال الاس بيز او الاس اللي مديها لنا ده مش بير يونت. محتاج ان انا اجيب الايه؟ محتاج اجيب البير يونت. يعني هي احنا في المسألة كلها مدينا الاس بيز. لما هي طلعنا بتساوي الاس بير يونت يا شباب. 100 ميجا فولت امبير. طلعتوها؟ لو طلعتوها قولوا لا لي لا لا، كده. ما طلعناها. لا ما طلع. كيف طلع بس؟ عوضنا الاس. بالبيس احنا. طيب انا محتاج، اوكي. ان انا اطلع الفولتج عند الموتور بالبير يونت. طلعتوها؟ فولتج. لا لا انا احتاج اذا بسوي هذه راح احتاج الفولت بيس على الاكشوال. طب الاكشوال معطيني اياه عند الفولت 18 كي والبيس اللي هو ال 20 ولا لا يا دكتور؟ اه بالظبط. اقسم ال 20 على 18. طيب ها ما طلعناها بس انها بسيطة يعني. ماشي. خلينا بقى واحدة واحدة كده. احنا محتاجين التارجت بتاعنا دلوقتي ان احنا نطلع الفي موتور بالبير يونت. دي سهلة. وبعدين ده التارجت الاول يعني. التارجت الثاني التارجت طلع الكرنت اس. دروب الفولتج عند الباور لاين ودروب الفولتج عند الترانسفورمر الاول والثاني. بعدين باي ديفولت بتوصل عند الاي جي. ماشي. انا عشان وصح اي بتوصل عند الاي جي صح. طيب انا عشان اطلع الكرنت لازم اطلع، يبقى عندي الفولتج بالبير يونت ويبقى عندي الاس الاس على بالكيلو. الفي الاس على الفي بيعطيك الكرنت بير يونت خلينا صح. خلينا بقى نشوف الايه القصة دي. طيب احنا مش محتاجين من الرسمة دي حاجة. هنحتاج من البيانات بس. انتوا قدامكم البيانات، ف او ناخدها
ناخدها كده معانا ونصغر انا انصح يا دكتور، ليش اقول لك خلي الرسمه هي تبين ليش انت قاعد تطلع الدروب الفولتج، ليش انك قاعد تمشي على كيرش فلو. هذه ماشي. هي، هذه راح تنفعك. مو تنفعك، تنفعنا احنا بالفهم. تنفعنا كلنا وتنفعنا انا كمان طبعا. طيب، خلينا نقول ان الراجل مدينا الاس بتاع الموتور 45 باور فاكتور، 8 من 10 لاجن، صح؟ مم. يعني 45 الزاوية كام؟ ماينس 80. لا، لا لا، لازم نسوي لها كوساين. كوساين. مم. الباور شفت فاكتور كم هنا؟ شفت كوساين 80. شفت كوساين كوساين انفرس. كوساين انفيرس 80. 8 من 10 بقى. بوينت ولازم 8 نسوي مش لها 80. مش 80 بوينت 8 صح؟ بوينت 8. اي 8 سوري 8. لا 80 يا رجل، هذه 80. 80 هذه 0.8 اللي هي 8. هذه 80. اضربها ب لا لا، 100. بص يا باشمهندس، 80 هتبقى الزاوية كده. 36.86. ماشي، خلينا بس نحل الإشكالية دي. اوكي 80 حلي لي هتبقى كده. هذه. صح. إنما لما يدينا 8 من 10 كده ويديها لك كده صفر، الصفر ده اي ملوش قيمة. اي انا عارف، بس اضربها ب 100 يا دكتور عشان نطلع النسبة المئوية. لا ليه؟ هو مديها لك 8 من 10 أو 8%. اي انا قاعد اقول 80%، انا قاعد اقول لا، ولا يعني 80%، ولا خلاص 80%. هو مديها لك خليها 8 من زيرو. الباور فاكتور بتساوي يساوي 8 من 10 ايه لاجنج. لاجنج ايه. فبالتالي لما نيجي بقى نجيب السيتا بتاعتنا هتبقى كوزاين كوزاين ماينس 1 انفيرس. ايوه ل8 شفت من 10. كوزاين. بالضبط بالضبط، كم تطلع؟ ماينس 36 يا ابو سرور. 36 ليه ست ماينس؟ بدون ماينس، اوكي انا اسف. هو ماشي عشان هي لاجنج ايه 36 و78 ايه، من 100 طبعا ميجا فولت امبير. ده الاس ايه، ده الاس بتاع مين؟ ده الاس بتاع الموتور. محتاج ان امم انا اجيب الاس بير يونت. هجيب الاس بير يونت ازاي؟ الاس بي موتور بير يونت. معليش دكتور، هذا اس اكشوال بيعتبر؟ ايوه لا ايوه، هذا حق الموتور. ده اس اكشوال. اي معده ابو سرور معطيك عليها اس، هذا اكشوال حق المعده. اي معده. احنا كنا لسه هنحطها اس موتور اكشوال على اس موتور بيز. فالاس موتور اكشوال اللي هو مديها لنا 45. البيس 100 ثابت البيس. البيز احلى شيء كام؟ الاس 100. بيس ثابت على كل شيء. حلو قوي. يبقى طلعنا الاس تقريبا بير. 0.5 تقريبا. 0.4 شيء. خلينا دكتور الزاويه بتنزل زي ما هي. يبقى دكتور نحط 0. الزاوية برضو المفروض بدون زاوية ولا؟ بتنزل زي ما هي الزاويه. هتنزلها زي ما هي. بتنزل لان زاويه الاس البيس صفر، فبتنزل زي ما هي الزاويه. حلو، يبقى قاعد نحط 45. الزاوية. 45 من 100 الزاوية بتاعتي 36 و8 و87 من 100. طيب، هحتاج دلوقتي ان انا اجيب الفي موتور بير يونت اللي هو اقسم لي بيساوي الاس بيريونت اللي طلعتها على. اكشوال على الفي لسه، بيز. اوكي صح، لسه انا ما طلعت الفي بيريونت، ماشي، معلش. مدينا هنا الاكشوال 18 كيلو فولت، يبقى 18 على البيز هنا كان كام؟ انتوا بقى اللي قايلين البيز هنا. 20 يا دكتور 20. حلو، يبقى 20. يبقى هتطلع كام 18 على 20؟ 0.02 ممكن. لا ده حاجة في 0.0. 8 من 10 9 من 10 حاجة كده. اوكي شوف كم تطلع بوينت بسرور. 9 بوينت 9 بوينت 9. معلش انا غلطان. او بوينت 9. وطبعا الزاوية بتاعتي هنا ايه؟ زيرو. اي صح، ابتدي. هنا لازم اذكر زاويه، صح يا دكتور. انا هذه ايوه، صح. مشكلتي، متى اعرف اني احط زاويه او لا؟ هل بالفولتج والكرنت لازم احط زاويه؟ يعني بص، مش في جميع الاحوال. خلينا وانت تحديدا لما يجي يطلب منك فولتج عند بسبار او عند اي بوينت في الشبكه، يفضل بقى ايه؟ ابدا ارزع لهم الزاويه. تمام. اوكي. واحنا في الجزء الاولاني. ابو حمود ذكرها الدكتور، قال دائما اذا طلعت الفولتج حط زاويته زيرو امم كرفرنس لك يعني.
في الجزء الاولاني مش مطالب انك انت تحط زوايا في البير يونت الاولاني اللي احنا بنيجي نجيب الرياكتنس بتاع الترانسفورمر، الرياكتنس بتاع الجنريتور، ما تحط الزوايا. نعم لكن نعم يا وانس ان دكتور. هو هيجي يطلب منك عند مكان فولتج او كارنت او كذا او كذا، ابدا بقى ايه، حط له الزوايا. نعم نعم، طيب، ارزع الزاوية على قولتك. ارزع الزاويه. طيب، طيب الآن أقدر أطلع الكرنت يا دكتور، الاس انا على الفي الباريونت، طبعا كلها باريونت. انا كده محتاج ايه؟ محتاج ان انا أجيب الكرنت. احط، اجيب الكرنت. طيب، فبالتالي هلاقي ان الاس بير يونت هي بتساوي ايه؟ بتساوي الفي بير يونت في ضرب الكرنت الكونجيجيت. باريونت، نعم. كونجيجيت. أوه كونجيجيت، لا حول ولا قوة إلا بالله. حد يقول لي ليه هنا؟ الكونجيجيت لأنه قاعد يستهلك طاقة لأنه موتور. موتور بالظبط. وفي نفس الوقت انت شوف، انت يعني فهمتها بالايه، بالسهل الممتنع. تعال إيه، نجيبها، تعال نجيبها رياضيا. مش رياضيا، تعال نثبتها. انا إثبات إيه. عندي انا عندي لو الاس، لو هستخدم الاس بتساوي في اي، وبالتالي زاويه الفي هنا سيتا في. زيرو. أو لا لا لا، أوكي. حطها، أوكي خلينا أوكي احنا بنثبتها. أوكي. وزاويه الاي هي سيتا اي. صحيح. لو انا طلعتها بالطريقه دي، الاس هتطلع لي في الاخر في اي، السيتا بتاعتي سيتا في زائد زائد زي سيتا اي. ثيتا آي، صح صح. ودي صوره غلط. ده غلط. ليه؟ ايه الصيغه الفيزيائيه الصحيحه؟ تعال نبص. مش احنا قلنا ان الاس هي عباره عن البي بلس جي كيو؟ صح. حلو، نلاقي ان البي بتساوي في في اي كوزين سيتا في ناقص سيتا ثيتا آي، اي. صحيح يا دكتور صحيح. والكيو بتساوي ايه؟ الفي في الاي ساين سيتا في ناقص سيتا اي. صحيح يا دكتور. صح. وبالتالي انا عشان اوصل للقيمه ديت، للشكل ده، كونجيجيت. سيتا نعم. في ناقص سيتا اي، يبقى بحط كونجكت ايه؟ يبقى الفي مضروب في الكرنت كونجكت. يبقى هي الكونجيجيت بيعكس لي الزاوية حقت الآي. بالظبط، يبقى في الاخر هتدينا سيتا في ناقص سيتا اي صح، لو ما سويتها بتطلع في ثيتا في زائد ثيتا آي. زائد سيتا اي. لو صحيح عايزين يا بقى دكتور. ان احنا نبرهن يعني بشكل رياضي، بس ده هناخد وقت شويه، فخلينا يعني احنا بشكل هي مبدئي. مفهومة كذا، هي مرة مفهومة كذا. تمام، يبقى اذا الاس بير يونت هي بتساوي الفي بير يونت مضروبه في الكونجيجيت بتاع الاي بير يونت. طب لما اجي اجيب الاي بير يونت اجيبها أسوي ازاي؟ الكونجيجيت حق الإس تقسيم الكونجيجيت حق الفي. مختلفين ها يا باشمهندسين؟ المهندس لا، حربي والمهندس ما علي. أتوقع أحد مختلف معي هنا. انا آه. برضو ما اتوقع. طيب، المهندس حربي مع المهندس علي. المهندس علي ابو سرور. معك يا دكتور، مركز. لا، ماشي. مختلف معنا بالكلام. على الاي اللي هي قانون ايكوال ان اس الاي كونجيجيت على يساوي، البي. بص، ايوه اس كونجيجيت على الفي كونجيجيت، مختلف لا معنا ابدا، فيها. صح. لا صح اوكي. صح مظبوط. يبقى اذا الاي كونجيجيت بير يونت هو بتساوي الاس بير يونت كونجيجيت اه بس على احذف الكونجيجيت حق الاي يا دكتور، احذف خلاص، احذف الكونجيجيت حق الاي. اه اه خلاص، بالظبط كده. فبالتالي هتجيب الاس بير يونت كونجيجيت على الفي بير يونت ايه كونجيجيت. انت قصدك كده ولا قصدك ايه؟ انا مش واخد لا بالي. قصدي الكونجيجيت حقت الاي احذفها، خلاص انت نقلتها للاس والفي. سوري. ايوه خلاص انت ايوه، نقلتها. كلام مظبوط، كلام مظبوط. هو انا كنت اعملها ازاي؟ بص كده اهي، كونجيجيت هنا، تمام، وكنت هطلعها دي هنا كده ايه، بره. فكنت هتقلب هنا الكونجيجيت، وكان هيديك هنا كونجيجيت. لكن خلاص تمام، هي هو كده مظبوط. فبالتالي هتبقى اس بير يونت كونجيجيت. انا بقى ليه وتحت كون بعملها ستريس؟ كونجيجيت على الفي بير في يونت كونجيجيت. بيريونت كونجيجيت. تمام. يبقى اذا الاس بير يونت احنا كنا جايبينها كم كانت خمس الشباب؟ 45. لحظه الزاوية كده، ماينس، 36.87. الزاويه لحظه يا جماعه بالماينس. معلش. الزاوية تصير بالماينس، نعم. ايه. طب استاذنكم لحظه يا دكتور. قولي بس المهندس زياد اني انا هتاخر عليه تلت ساعه.
اقل ان شاء الله يا دكتور، اقل ان شاء إن الله، شاء خلاص الله. تقريبا ان شاء خالصين. الله ان شاء الله باذن الله. خالصين عمال خالصين. يبعت بس يقول لي انا جاهز. لا خلاص خالصين، احنا خالصين ان شاء الله. هو كام الساعه؟ والله الا ربع. 45. الا ربع والله. مش قولي له خالصين قولي له ربع. خالصين يا دكتور، خالصين ان شاء الله احنا. لا لا نخلصها ان شاء الله. قولي له ربع ساعه بس. قولي له ربع ساعه. تمام. يبقى تمام. يبقى كانت 45% بس هنعكس الايه الزاويه بتاعتنا الزاويه آه، هيبقى سالب الزاوية ماينس صحيح. 36 36.87 اتوقع اذا ما كنت غلطان. 8 7. 8.7 ايه. ماشي. الفي الفي بيريود بير كانت يونت 9 من 10. وزاويتها صفر يا دكتور. خلاص زاويه صفر، فبالتالي هي خلاص هتطير. يبقى كده انا محتاج اقسم بس لنا اطلع اياها ابو سرور بالله. بس لا تنسى ما نبغاها جاي، نبغاها زاويه، اذا طلعت لك جاي حولها على طول، لان بالعاده تطلع لك جاي بالحاسبه عادي. حولها شفت كومبلكس اللي هو رقم 2، بعدين نختار الزاويه اللي هي رقم 3. هذه دايم قصدك انت نغلط فيها يا دكتور. قصدك انت مم. البولر والثاني. ايوه مهم. دايم اغلط فيها. مم. دايم ما نبغى جايات هنا، كلها زوايا، شغلنا كله بالزاويه. اشتغل كله زاويه خلاص. خلاص هو وريح راسك. هو سوونا هو بالبولر. هيطلع ناقص 36 و87%، فهنحتاج بس ان احنا نطلع القيمه. كم القيمه يا ابو سرور؟ 0.45 تقسيم 0.9. الفولتج ما حطيت الزاوية لأنه زيرو صح؟ خلاص اي اه اي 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 زيرو، اي زيرو. لا تحطها ولا ما تحطها ما تفرق. بالظبط. دقيقة بس أحولها بولر. طيب بتطلع 0.5 ماشي. والزاوية صحيحة نفس ما هي. خلاص جبنا الايه جبنا الاي بير يونت. الان طيب الحلو بالاي يا دكتور ان نفس الاي في اي مكان لانها سيريس، خلاص نفس هي الاي في كل سيريز. مكان. بالظبط. انت عايز ايه بقى؟ انت عايز دروب الفولتج في كل مكان. حلو. انت إيش يقول عايز السؤال دكتور؟ هو هنا بيقول لك هات لي التيرمينال فولتج اند انترنال الكتروموتيف فورس اوف ذا جنريتور. يبقى انت عايز الايه عايز الفي جي. الفولتج عند الجنريتور. بس طبعا هيبقى بالايه بالبير يونت. طيب انا عشان اجيب الفي جي طبق كيرشوف. استخدم دكتور هو كيرشوف يقول إن فولتج. قال مو بس بالبيريونت، كاتب إن بيريونت أند إن كي في. طب جيبها انت بالباريونت وحولها الكيفي. سهله أوكي. سهله، مفيش مشكله. مم. بسيطة خلاص بسيطة جدا، بس لازم سهل. تجيب الدروبات الفولتج في كل مكان حلو. عشان توصل. وانت هتستخدم كيرشوف فولتج لوب. يعني كيرشوف لوب بيقول لك ايه؟ سميشن الفولتج. يساوي صفر. سميشن الفولتج بالكامل بيساوي ايه؟ زيرو. ايكوال زيرو. حلو. وبالتالي انا لما اجي استخدم هنا هلاقي معناته اني سمشن دكتور. مجموع. السميشن يعني مجموع. أوكي. يعني مجموع. الجي يا دكتور بتكون بالبوزيتيف، الباقي كله بالنيجاتيف، مجموعهم ممكن مع بعض يطلعون زيرو. ممكن نقولها بطريقة مختلفة ان السميشن الفي جنريتور هو بيساوي السميشن الفولت بتاع الايه بالضبط، الدائرة بتاع كاملة، السيركت الشبكة. كاملة. نعم. بالظبط. خلاص لأن خلينا. الجنريتور هو أكبر شيء، هو اللي يعطيني الفولتج كامل. هو اللي مدينا، هو السورس بتاعنا، فطبيعي هو صح. اي حاجة هتتغذى من الشبكة تتغذى من الجنريتور. طيب وإذا صح. أعطاني تو جنريتور هنا بتلخبط أنا. لا هنا بتحطهم الاثنين موجب، التو جنريتور موجب راح يكونون، الباقي سالب. بالظبط. بالظبط سالب. يعني يستهلك. يعني هتيجي تقول هنا اهو اني لو انا هشتغل بالشكل ده كده اهو، يبقى 2 جنريتور يبقى في جنريتور زائد 1 في 2 جي 2 في زائد في جنريتور 2 2 يساوي ناقص السيركت. كل السيركت. صح. لما تيجي صح. توديهم الناحيه الثانيه كل ده بيساوي صفر. لما تيجي توديهم الناحيه الثانيه يبقى الاثنين جنريتور بتاعك بيساوي مجموع الايه صح. مجموع الجهود اللي في الشبكه بالكامل. هم اللي يعطوني الجهد، جنريتور يولد طاقة، هو كم يولد هذا بيستهلك الشبكة بتستهلك الطاقة هذه. فانت هون على نفسك، هون على نفسك الموضوع ابسط منه مفيش. طيب هنا في الموتور يبقى اذا هيبقى الفولتج بتاع الموتور بالبير يونت. يبقى اذا الفي جنريتور بيساوي الفي موتور بالبير يونت بلس الاي بير يونت موجوده بقى مضروبه فين؟ في بالفي. الاكسات بتاعه الشبكه بالكامل. اه اوكي الإك- صح، نفس الشيء، صح صح. صح. يبقى الاكس صح. ترانسفورمر الاولاني اكس ترانسفورمر الاكس بتاع والاكس اللاين. لاين والاكس ترانسفورمر 2. حلو. انتوا طلعتوا طبعا اللاين هتطلعتوه زد فهيبقى زد. يبقى اذا الاكس ترانسفورم جي اكس ترانسفورمر 1
احنا طلعنا بلس الفولتج عند الموتور يا دكتور لا مؤاخذة. احنا مطلعين الفولتج الفولتج عند حق الموتور. اي اوكي، عشان كذا حاطه انت في البداية. اي حطيته انت، اه حطيته ما اه انتبهت اهو. له. مزبوط ماشي. مزبوط. طيب لانه هو من ضمن زائد. الحسبة طبعا. حلو، يبقى زائد الزد لاين بلس الجي اكس ترانسفورمر التاني. عندنا حاجه تاني ابدا؟ الموتور وبقيه الايه، بقيه الرياكتنس اللي موجوده في الدايره هذه بالكامل مضروبه في خربطة. مين؟ في التيار. خلاص. هذه بتصير قلنا خربطة لانها طويلة مرة شوي بالحاسة. ولا اي حاجه، ولا اي حاجه، ولا اي حاجه. بالنسبة لك. اضرب التيار مره هنا ومره هنا ومره هنا، وبعد كده تبقى تجمعهم كلهم مره واحده. صح سهله. صح صح. ماشي. اول شيء تضرب ايه. الفي موتور بير يونت كان 9 من 10 والزاويه بتاعته صفر، فخلاص مش هنحط زوايا. بلس الاي بير يونت مطلعينه نص في انجل إيه. نيجاتيف 36 و87 من 100، يبقى نص بين الانجل قوسين اللي اضرب. دكتور الثاني. معليش اسمح لي اطلب منك طلب. اي اتفضل. شيء فيه زاوية وعملية حطه بين قوسين، لانه يضيع هذا بالحاسبة يطلع غلط. حاضر. ايوه. ماشي حاضر. ماخذ لا خلاص. درس محمود. لا, لا القوس الثاني اللي اقصده يا دكتور لا مؤاخذة. القوس الاول الاي في الجي اكس بعدين قفل قوس، زائد الاي في الزد لاين افتح لهم قوس، زائد انت الاي في هتوزعها. اي ما اوزعها. اي ما اي انا توزعهاش. اوزع. انت ممكن تعمل القوس ده كله تخلصه ويبقى هنا، وبعد كده تضربه في التيار اوكي بالظبط. all the same all the same all the same all the same. بس خلاص. دكتور اقدر احطها دايركتلي في الحاسبه وتطلع لي صح؟ اه بس اه لازم اه الاقواس، بدون اقواس بس تطلع غلط. بس ظبط الاقواس بالظبط كده. يعني ده تحطه في قوس لوحده، صح. الكرنت تحطه في قوس لوحده، ومش شرط تحط الكرنت في قوس على فكره هيطلعها لك. بس اي برضه. الافضل انك انت تاكد على نفسك، حط الكرنت في قوس. يا سيدي حط الفولتج هو رقم في قوس عادي، الدنيا سهله. طيب هذه ماشي. تاكد لك ان جوابك صح 100% يعني. ماشي. الاكس ترانسفورمر بقى ملوني. اكس ترانسفورمر الاولاني جي كام؟ بوينت 2 والثاني بوينت 2 برضه. 0.2 بلس الزد. ماشي هنا جي 0.2 طب بوينت والزد؟ 3. بوينت 3 0.3 بلس جي ذا بلس جي بوينت 5. 0.5. هذه يبغى لها حاسبة. بسم الله. الجنريتر ما اخذته بعين الاعتبار. هو اللي انا ابغى اطلعه، هو ما اللي انا انا عايز ابغى اطلعه. اطلعه. انا عايز اطلعه. انت في الاخر القيمه لا اللي هتطلع دكتور، ده هو المطلوبه. لا شوف ارجع شوي في الدايجرام. معليش. الدايجرام. الدياجرام ده يعني. اوكي هذا يلا. ايوه. ماشي. طيب انت شوف دكتور هتطلع الاي هو. جي. لا اتفضل. لا شوف. هو يبغى الفي جي صح؟ ايوه. ايوه. اللي هو فوق اللي جنب الترانسفورمر. هو نفسه اللي فيه حق الجي الاي جي يا ابو سرور، هو ايوه نفسه. هو نفسه بتاع الجنريتور. هو نفسه. هو نفسه يعني الفي جي هو نفسه الاي جي. اه هو نفسه. هو نفسه. اه بس بس مره ما عليك هتطلعه. من لان ما عليك من امبيديس دكتور، يمكن هو ضاع لما شاف الامبيديس، هذه حقة الجنريتور اللي بالرسمة اي يعني الدياجرام ما اللي تحت. لو طلب تحت الامبيدنس ما بيتغير الوضع لا يعني. لا هذه الامبيديس حقة الجنريتور. هذه حقة الجنريتور، ده انا اللي الامبيدنس ابغى بتاع اطلع. الجنريتور بالظبط. يعني انا عايز يعني دكتور الفولتشن. حط يعني حط لي بص، دائرة، حط لي دائرة على الامبيديس مع الجنريتور، ان هذول قطعة واحدة، شغل ديت واحد كده هذا. يعني، ده كده. ايوه هذا شغل واحد، هذا قطعة ماشي. واحدة. ماشي هذا ما اللي انت، انا ابغى اطلع الفولتج عليه. ما ده اللي انتوا حسبتوه. انت عايز بقى صح تطلع الفولتج على الجزء ده. صح. طيب. عشان ما كذا مش موجود اختلفناش. بالقانون. ما اختلفناش. صحيح ماشي. صحيح يا دكتور. طيب تمام. نقدر نطلع بقى الزاوية القيمة دي. ماينس ايوه 3 خليني 6 احسبها. بوينت 87 وقفل لي قوس. هذا كلام ضرب، افتح قوس. ما 0.2 كلها مره واحده ذي. 3 6. جي زائد 0.3 زائد 0.5 جي زائد 0.2 جي. قفل لي قوس. هل أنا هل أنا حطيت ال 0.9 اللي بالبداية أتوقع؟ يس بسم الله. طيب باي ديفولت طلعت لي النتيجة يا دكتور بالجي على طول شيفت 2. حولها بولر. أيوة على طول، لأن الأرقام راح تختلف معك. دكتور سجل لي الله يرضى لي عليك. 1.31 1.31 انجل
الانجل 11.82. بير يونت. 7.8 مظبوط يا ابو حمود. هذا دروب الفولتج حق هذا الفولتج اللي يطلع من الجنريتور، هذا اللي يغذي الدائره كامله. حلو، عايز بقى 1.31. طبعا احنا ابغاه جبنا ده بالبير الحقيقي، يونت. ابغاه كيلو فولت. طيب يا دكتور، ماشي. انا اقدر ايوه احسبه عن طريق الفي بيس، الاكشوال ايوه. على البيس، هذا الاكشوال لا لا حقي. لا لا لا، ثواني ثواني. انت لا هذا عايز بير انت عايز يونتس. الاكشوال، انت ده بالبير يونت. اوكي، هذا البير يونت. ايوه هذا بير يبقى يونت. في بير يونت. بير في يونت في ضرب بي بيس. البيس. صح صح طب صح. الفي بير يونت واحد آه. وواحد وتلاتين واحد البيس تلاتين ولا 13؟ ف كم حذفنا؟ 31 ماشي 31 مظبوط. مزبوط. ماشي 31 واحد وتلاتين. ضرب 20 كيلو، في صح يا زاوية، دكتور؟ ايوه في زاوية 82%. في الفي بيس كنت مطلعين انتوا الفي بيس هنا كام؟ كم، 20. 20 كيلو ولا لا يا شباب؟ على الجنريتر. ايه ايه، اي 20 20 كيلو. كيلو صحيح طيب ايوه. طب ويساوي. طيب بتساوي انا كام؟ سويتها يا دكتور وطلعت لي بالاي مرة ثانية، حولها لزاوية. انتبهوا يا شباب، انسر على طول يطلع على لك اياها طول بالاي. انسر ضرب 20,000. دكتور 26 كيلو و359 فولت، 3 5 از جود انف. 9 والزاوية 5 زي يعني ما 6. هي. اي الزاوية زي ما هي. طبعا ده بالايه؟ بالكيلو فولت. كيلو فولت. 20. اي انا مطلعها بالاصفار، يعني 26,000 طلع عندي، ف 26 كيلو باي ديفولت. مظبوط حلو. صحيح. ماشي. عايزين نجيب، صحيح. خلاص احنا كده خلصنا الايه الجزء الاولاني. عايز بقى الالكتروموتيف فورس بتاع الجنريتور. هنا الاي ال اف بتاع الجنريتور. هنا هنا انا بقى بتساوي ايه؟ اوقف وانسحب، هنا انا اضيع. لا لا خالص، لا تنسحب. الالكتروموتيف فورس بتاع الجنريتور هو مجموع الجهود بتاعه الجنريتور. الجهد بتاع الجنريتور اللي احنا حسبناه في بير يونت بلس الكرنت في الرياكتنس بتاع الجنريتور. بس اوكي خلاص. اوكي، اللي احنا تركناها قبل شوي، قلنا هي مع الجنريتور. ايوه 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 ايوه، او في الاكس ايه، في الاكس بير بس، يونت. بس وصلت خلاص. وصلت يبقى وصلت. الفي بير يونت هنا مطلعينه بكام؟ بواحد 1 بوينت 31 بزاويه 11 82 من 100 زائد الكرنت داش. مطلعناه بكام؟ بنص، نص، نص زاويه ناقص 36 و8 87 حطها في ايه؟ في قوس زي ما المهندس علي قال لي. ماشي. ونضربها في الاكس بير يونت، هاتوها لي دي بقى، دي بتساوي كام بتاعه الموتور بتاع سوري بتاعه الجنريتور؟ هي اتوقع بوينت 08 اتوقع. ضرب كم يا دكتور عشان لا اجيب العيد؟ ايه جي كم كام؟ اللي تعالوا هي نشوف. الاكس اهي كم؟ جيرو 0 15 من 100. بوينت. بس 15 من هذه 100. اوه فيري نايس. جاي صح؟ بالجي كله، طبعا بالجي احنا شغالين كله هو. انجل يبقى جي 15 من 100. طلع كام؟ بعد كده هنحوله بالكيلو فولت، مفيش مشكله. طلع كام؟ طيب هذه يا دكتور تطلع معي، بس اصبر حيعطيني اياها بالجاي وانا ابغى احولها للزاوية. ماشي. دايم يعطيك اياها دكتور بالجاي. القانون عباره، قانون قلنا عباره عن سجل يا الفي بير دكتور بس يونت. معلش. سجل يا دكتور 1.37 والزاوية 13.895. 8 9 is good enough. ماشي. طيب عايزين نجيبها بقى بالايه؟ باللاين تو لاين او بالكيلو فولت. يبقى اجل هنيجي نقول والله اضربها بالبيس. بالظبط هتتضرب في البيز. يبقى اذا هي ضرب الالكتروموتيف فورس بالبير يونت 20,000 نضربها في الفي بي. يعني 1 37 من 100 انجل 13 8 9 ضرب 5 20. مضروبه في 20. تمام ماشي. يبقى 20 كيلو فولت. يبقى بتساوي طيب كام؟ انا حطيتها المرة 20 وبس على اساس انه كيلو يعني. طيب ماشي. تطلع لك يا دكتور 27 كيلو فاصلة 3 4. 3 الزاوية 4 نفس ما هي طبعا اوف كورس طبعا 9 5 13.8. كيلو فولت. صح هل احنا الجواب يا ابو سرور؟ هل احنا كده خلصنا ولا في مظبوط حاجه تاني؟ مظبوط مظبوط. تمام بس خلاص. كيرشوف يا شباب عسل ترى، بس يبغى لك انك تفهم الكونسبت. موضوع كيرشوف بسيط. عسل، ده بس افهم كيرشوف. الكونسبت. ولو هيجي معلش يطلب دكتور كرنت. اتفضل. معلش دكتور الالكتروموتيف فورس اي طلعتها ام اف. كيف؟ جمعنا اه الامبيدينس حق نفس الموتور مع التوتال حق الدائرة اللي احنا مم. يعني طلعناه. حق نفس مش الموت الجنريتر.
مش الموتور، الجنريتور. الجنريتور، سوري يبقى الجنريتور. الفولتج بتاع الجنريتور زائد، هو الجنريتور اصلا ليه امبيدنس من جوه، صح فالامبيدنس من جوه بيعمل فولتج دروب جوه الجنريتور. الفولتج صح دروب ده نحسبه ازاي؟ الكرنت في الامبيدنس. صح. يبقى مطلع لي بسم الله الرحمن الرحيم، مطلع لي فولتج زائد الفولتج اللي جواه، اللي بيتكون جواه نتيجة ان نعم بيمر فيه كرنت مع مع الايه، مع الرياكتنس بتاع الجنريتور، بس نعم يا فبتجمع دكتور. الاثنين. خلاص. نعم يا دكتور. اوكي. صحيح. بس احنا كذا خلصناها كاملة. الجواب صحيح ابو سرور بالاخير؟ اكده. الجواب صحيح علي. 27.34. شوف حل الدكتور. اي الجواب صحيح. دكتور ايش الكلاس عليك. اللي عندك الحين؟ ايه يا حبيبي؟ ايش الكلاس اللي عندك الحين؟ آه، مهندس برضه. ايوه، شو اسم الكلاس، ايش نوع في المادة؟ في الفاندمنتال الكتريك سيركت. فاندمنتال. هذا المفروض ان اه. احنا ماستر فيها الصراحة، يعني المفروض اذا بس فاندمنتال مفروض. بس خلي بالك، ده حوارات 22 شابتر. اوه ماي جاد. مش اي سهل. جامعة؟ اي اي، جامعة هذا؟ جامعة القاهرة. يو، والله يعينه. تدري صاحبي معنا بالشركة يدرس عندكم ماستر، متعذب. متعذب مرة، متعذب، والله. صعب جدا. بالقاهرة، نعم جامعة الله القاهرة قاعد يعين، يدرس. الله يعينه، الله يعينه. يسوي الدسكشن، قاعد يسوي اونلاين ومرات حضوري على حسب مزاجه. يقول لي اذا الله قدرت اروح يعينه. مصر رحت، اذا ما قدرت سويت اونلاين. مش مشكلة طالما هم سامحين له بحاجة كويسة، دي حاجة كويسة يعني. لان التخصص، ليش اختار التخصص هذا؟ مو موجود في الدول العربية الا في جامعة القاهرة. تخصص ايه؟ الريسك مانجمنت يا دكتور، شيء ادفانس، مرة ادفانس. دكتور، مرة في ادفانس. في خطوة في خطوة زيادة سواها الدكتور هنا، ما ادري ايش ليه. هي؟ عامل ايه؟ عامل ايه؟ الناتج النهائي آم، الناتج النهائي كاتب لاين تو لاين، ماشي. بعدين طلع الالكتروموتيف فورس بير فيز وحولها الى فيز يعني. هتقسم على جذر ثلاثة. هل هو صحيح طالب بس بالسؤال كذا؟ هل هو طالب بالسؤال كذا؟ ما ادري، بس هو سواها هنا ما ادري ليه. ماشي طب ماشي، اكتب لاين مفيش تو لاين مشكلة. دكتور، بس هنيجي اكتب جنبها لاين تو لاين، اكتب جنبها عايز ايه؟ لاين تو لاين. ماشي، ده خلاص. معروف ان ده اللاين تو لاين اهو. لو عايزين نجيبها بيرفيز، يبقى الاي ام اف. سمع جذر ثلاث. خلاص، هناخد طبعا الابسوليوت بتاعها، ابسولوت او ابسولوت يس. الماجنتيود بتاعها، ونقسمها على جذر 3. طب خلاص. الماجنتيود بتاعها هنا كام؟ 27 3 27.34. 4 على جذر 3، تطلعها بالفيس بس خلاص، مفيش اي مشكله يا باشا ولا يهمك. انت تؤمر يا باشا. مظبوط. بس ليه سواها كذا دكتور؟ وانا مش شايف ان هو طالبها، لكن هو ممكن بصراحة دي ترى معك حق يا دكتور، مش طالب، هو مو موضح الكلام هذا، مو كاتب حتى خطوه. الا والله كاتب لاين تو لاين فوق بالبداية بالسؤال. ماشي. هي خطوه اضافيه، هو مطلع لاين تو لاين. هو خطوه اضافيه، قال لك لو انا بس محتاج ان هي بيرفيز، خلاص اعملها بيرفيز، مفيش مشكله. بس نفس الأجوبة ونفس الأرقام بسرور، صح؟ اي نفسها. الحمد لله. استسمحكم معلش، انا اي لان روح يا دكتور، الله يستر عليك، احنا اللي اخرناك، نعتذر يا خلاص دكتور، الله حبيبي، يعطيك نعتذر. ولا العافية يهمك. دكتور، ما قصرت. ولا شكرا يهمك، شكرا الله يا يعطيك دكتور. يكرمك، العافية. العفو. يا الله هلا يخليك. يا هلا. السلام عليكم، مع السلامة، مع سلام السلامة. سلام. نعم. لا لا لا. حد يجيب لي بس تيشيرت عشان انا بفتح الكام.